اليوم جبت لكم غوسيت تاع البراج. للمقادير عندنا 3 كيلات تاع دقيق متوسط مويان، ملح، قرفه وسمن ولا زبده. عندك عندك 3 كار دو سمن ونزيد لها شويه تاع زيت، ما زهر فلا دونجي وميل العسل. درك نحطو 3 كيلات تاع دقيق متوسط في قصعه تاع اللوح، ونزيدو الملح لهنا حسب الرغبه. انا عندي دي بتيت كويير تاع لاتاي، دونك حطيت زوج وشويه. لهنا لاستوس علاش كويير تاع ميال في الزبده. علاش هذيك هي اللي تعطي لا بريونس للبراج كي يطيب، باش يولي دوغي لا كولور، تولي دوغي. لا حطيت كويير دو سوب في الزبده، نحركو بشويه حتى نذوب باش هذاك الخليط يندمج. هنا عندي الزبده ذايبه وبردتها، نحيت لها الماء. حطيت نبسس الدقيق تاعي. سي لوجيك الميال لي بلو لوغ كالزبده دوك يهبط لتحت. نبسو الدقيق نتاعنا، نرملوه بالبيان. بعد ما رملنا الدقيق نتاعنا، لاستيوس الثانيه نحطو 2 à 3 كويير تاع لا فارين في الميلانج، باش يعطينا هذاك باش البراج نتاعنا يتعلق، ما يجيش يتفتت ويتفتت لنا ديجا في الطياب اون، ودوزيامون كي نبغيو ناكلوه يتفتت. درك هذا هو اللي يمد التعليق شويه تاع البراج. نحركو مليح، سا ديبون دقيق تاعكم. اي ميم طون يشرب الزبده الزايده باش ما تخرجش في الطياب. عندك 2 كويير، راني زدت التروازيام. اي لا بور موا هذاك هو القياس. ميم عندك سيش فين بول ما تتحلش. دونك فوالا، نبداو نبسو بما زهر. تحبوا ديروها ميلونج ما زهر وما. ستاني شفت بزاف في اليوتيوب كي زادوا الحليب. بور موا الحليب جو سوي با داكور. علاش؟ باسكو نخليو كوميم البراج 2 3 اون سيمين، حتى 2 3 جور جوسكا اون سيمين هو برا. دونك الحليب بور موا يفزد. سي با je préfère l'ancienne méthode. نبداو نبلوه بالمزهر. انا لهنا درت المزهر ديريكتومون، جي با ميلونجي افيك لو، حتى على فان نزيدلو شويه تاع الماء ونعجنو. ما تخافوش منه، باسكو حنا عندنا لهنا في الخارج الدقيق موين ان فيت ما فيش دقاق، يعني
دقيق مويان، ما فيش دقاق دي تو، ماشي كيما في البلاد. سي بور سا نزيدو له 2 3 كويير فارين باش يتعلك، سينو ما يتلمليش ميم بالماء ولا ما يتلمش. دونك فوالا نعجنوه، ما تخافوش منه، تعجنوا بالبيان حتى يولي نبات. لهنا نقسموا العجينة على 2 بول. عندك الغرس جلي فيه على لافونس، فات درت القرفة، الجلجلانية، حبة حلاوة، الطيب، عجنته بشوية زيت ولا زبدة كما حبيتو، وقرصتو درتو قرصة في بلاستيك. هنا لي دات تاع يفين دالجيري. فوالا درت قرصة تاع غرس، ماهيش خشينة بزاف. قولي الكيلو نحيت منه واحد 200 غرام. هنا فوالا العجينة قصها على 2. نبدا نقرص العجينة الأولى في البلان طرافاي. فوالا ندير قرصة صغيرة ماشي كبيرة باش نقدر نتحكم فيها. لا ندير شوية حب بالحلال. ان فيت كي نديرو بالحلال ما نديروش الالي روتور، نديرو الالي بعد نهزو الحلال نزيدو نديرو الروتور باش ما يهزش العجينة معاه. نقلب القرصة تاع الغرس باش تجي في الوسط. نرقق شويه الحواشي باسكو خليتهم غلاض باش تجي قد العجينه قد الغرس. نزيد نطرح العجينه الثانيه اللي بقات لي فوق بابي كويسون باش نقدر نهزها. كما قلت لكم الحلال شويه بالحلال. فوالا سي جو في با سا يهز لي العجينه معاه. سينو تقدروا ديروها بيديكم مش مشكل، ماهيش قرصه، ماهيش يعني حاجه كبيره. ولا نعدلها الحواشي باش ما تكسروش. وبشويه نقلبها ديريكتومون على الغرس. فوالا فوالا نشوف الحواشي اللي مغطين مليح ولا لا. نطلع الحاشيه التحتانيه للفوق باش نقفل الحواشي بيدي كما راكم تشوفوا، غير بشويه باسكو العجينه راهي مبسه. فوالا وبالطريقه هذه نعجنها على كف يدي en appuyant en même temps. غير بشويه ونحط البابي كويسون. لو بابي كويسون يساعدنا باش ما تلصقش لاباط. تشوفوا هنايا راني ندير فيها فاسيلمون ما تلصقش. وباش نتحصلوا على عجينه على نفاس
ملساء، البراج يكون ليس. فوالا راني خلصتها، راهي بيان دغوات. نديرها كبيدي باش يكون البراج ليس. بكري كنا نخليو شويه تاع السميد مبسس بالسمن باش نحطو لتحت والفوق، ومن بعد نطيبوه، ومن بعد نمسحوه. خدمه يعني بو غيان دي تو. دركا فرانشمون ما تحطيني باش ما تبسي ما والو، طيبي ديريكتومون. عندي زوج مول جبتهم من الجزائر. هذا الخرد تاع الفير لا اون بلاستيك جبته en 2019، سي لا بروميير فوا حنجربو. وهذا القديم تاعي جي لابيتود ندير به. درك ندير نغونجي بالقديم. غير بشويه باش ما يهزش الحبه معاه، ونكمل به الحواشي. نجربو هذا تاع الزيكزاك. الحق حبه تاعو تجي مليحه بصح الطياب شويه تعذبك، او ميم طون تخلي شويه الحواشي سور لو كوتي. مي بون الحبه تجي مليحه. فوالا كمل الزوج اللي قاعدوا في الحاشيه. سي تري بيان، انا فرانشمون عجبني، سي بيان. الحبه تاعو مليحه، ماهي كبيره ماهي صغيره. فوالا كملت قصيتهم الكل، نحطهم في البلاطو ونبدا. حطيت ديجا الطاجين يسخن، ريغاردي كيفاش جا. حنا تاع الدار يشتيو الغرس، دونك جا معمر. دوك نكمل نقصهم نحطهم في البلاطو ونحط نطيب. فوالا راهم يطيبوا. سي تري سا سون بون، ما نحكي لكمش. توجور جو بروتيج. الا بديت بالطياب طيبت دابور الحواشي باش حتى يسخن الطاجين مليح، ومن بعد بديت نطيب البراج تاعي.